وبعدين يا موسوس، انت ما تشوف الاخبار؟ طيب عيش اللحظة شوي. اكيد تسمع لي صالح الراشد، حل عني. Are you crazy؟ السلام عليكم، يومكم سعيد، كل سنة وانتم طيبين. أنا محمود عبيد الله، أهلا وسهلا فيك عزيزي المشاهد الكريم في الحلقة الأخيرة من حكاية كورونا. 33 يوم أنا كنت مرافق لمريض بالكورونا في المدينة، والحمد لله إلى الآن ما حصل لي أي حاجة. أنا حاب أطمنك عزيزي المشاهد، هذا الخوف الزايد ما له داعي. الوهم لوحده قاتل، الله يبعد عنا الشر. صحيح أنا دفعت 8 سنين من تقوية المناعة، مع إني لقيت اعتراض ويعني كأنه ماشي غلط. الأيام تبين أنت ماشي صح ولا لا من خلال النتائج. صحيح أخذت بعض الاحتياطات، وكان في بعض المعارضة من البيت والحمد لله اقتنعوا. هناك أخذت احتياطاتي، وطبعا كان في تعامل جيد من بعض الأميرات الممرضات، الله يوفقهم، وجوههم أرواحهم تفتح النفس، وما شاء الله ترفع المناعة كمان، الله يرزقهم بالعيال الصالحين. أنا أبي أدخل. وين تبي تدخل؟ أبي أدخل أرقم، أبي بنات. برضو ممنوع أخوي، معليش. زين، ما أطول عليكم، أنا هنا حاب أقول لك عدة أفكار، عدة خواطر، وكل سنة وأنت طيب أولا وآخرا. ممكن فيها بالعامية قصف جبهات، ممكن فيها لقظة وعي. أرجوك عزيزي المشاهد طول بالك معي، خذ نفس عميق، ألقاك بعد شوي. حضرتك دكتور؟ لا. طيب سلام، بسم الله عليك، عندك كحة أو عطاس؟ لا. طيب رايح مناسبة أفراح وضياع أموال وكذا؟ لا. يا فديتك، خايف من التجمعات والمخالفة، صح؟ طيب هذه الكمامة لابسها ليش؟ إذا أنت لوحدك ليش لابس؟ متى تتنفس؟ يا جماعة أنا ما جبت شيء جديد، رسالة وزارة الصحة واضحة، الكمامة لها حالات وهي أصلا ما تمنع الفيروس. إذا أنت تلبس لحالات معينة بلاسيب وحاجة تطمن فيها نفسك، شيء يرجع لك. عندنا معلومات ناقصة أو فاهمين حاجات كثيرة غلط. ويننا عن الطبيب الشجاع من أفضل الدكاترة الآن الموجودين في أمريكا، رشيد بتار، يقول نقص الأكسجين ينزل المناعة. أنت تحتاج الآن مناعة، ارفع وعيك، ارفع مناعتك. When you put something in front of your mouth, what do you breathe? Ryan, what do you, as a human being, what do you breathe and what do you need for life that if I took away from you in 60 seconds you'd be dead, or 2 minutes you'd be dead? What is that? Oxygen. Now, if you put something over your mouth, you're going to restrict the flow of oxygen. And if you restrict the flow of oxygen, then that elicits a cortisol response, a stress response, because you're having to suck oxygen through a mask. That's going to increase your cortisol, your stress hormones, which is immunosuppressive. ما ينفع نسمع بأذن واحدة. أنا من أنصار التنفس، والناس تطلع في الصباح وإنها تعيش لحظات حلوة وتجدد طاقتها. أكثر شيء مضايقني الآن جات موضة الكمامات هذه، يعني خربت مشروع. لقيت ناس والله لا هم مهتمين بصحته ولا بنومه، وحتى ممكن يشربون غازيات. الآن في أحد يشرب غازيات الآن؟ غازيات مليانة سكر، لا ولا، وكمان يلبس كمامة على بال إنه هو ماشي صح. بصراحة نعمة الهواء والأكسجين نعمة يعني غايبة عن الشكر. الله يسامح الجميع ويسامحني إذا قللت أو قصرت في إيصال معلومة. ضايقني كثير. لقيت ست في السوق قبل فترة ضربت ولدها كف، يعني الولد للأسف في العالم العربي والإسلامي كأنه مستعبد. إن شاء الله ما يستمر هذا الحال. نبلغ على 19 إنه في حالات في هنا في عنف أسري. طيب هذا لما ينضرب كف ما ينزل مناعته، يروح البيت يتوتر، وممكن يقل نومه، يمكن لا، وكمان يعني ممكن أعتقد إذا ما خاب ظني كان في يده مشروب غازي. طيب مشروب غازي على ضرب على ممكن الآن نتابع أخبار على طول، وكان بورصة أرقام طالعة أرقام نازلة.
ما لها داعي. انت مسؤول عشان تتابع الاخبار دي على طول. طيب في شيء اخر، طيب وين الارقام الثانيه؟ مو كان في 8 ملايين ناس يموتوا بسبب التدخين سنويا؟ هذا ارقام من وزاره، عفوا، من منظمه الصحه العالميه. وين الارقام دي اختفت فجاه؟ كانوا ابغى اقول لك شيء، كل اللي يموت الان يلا دفوا على كورونا حيجي يوم ونقول عنه مظلوم. وين الناس اللي كانوا يموتوا بسبب الايدز وامراض ثانيه، واللي كانوا يموتوا بسبب عمليات الجراحيه الخاطئه مثلا او اخطاء طبيه؟ باختصار انا حاب اطمنك، خذ نفس، تمام؟ خذ بعض احتياطاتك بس، لكن صح مرة كتير، تمام؟ ارفع معلوماتك واسمع من الجميع واستفتي قلبك. اعتبر الحظر هذا فرصة انك انت ترجع لذاتك، تشوف رسالتك، تكتشفها انت وين رايح في الحياة هذه. وصدقني كأنه رسالة الكون انه انت ابدأ بسعادتك من البيت، من ابسط الاشياء. مو لازم تسافر تروح برا عشان تنبسط. هل تقدر تسعد نفسك من البيت ولا لا؟ واول كم من بيوت خربت الله المستعان بسبب يعني المقارنات هذه الفاشلة، او انه ليش هذيك سافرت، ليش انا ماني قادر اسافر، خلاص طلقني. اي انسان كان مساهم بتخريب بين اثنين اقول له يا عزيزي الملعون، الان هم ايش استفادوا؟ الان هذه اللي طلبت الطلاق لا هي قادرة تسافر ولا كمان في حضن في البيت، يعني خسرانة اثنين. الناس اللي تقول الصحة أهم من الاقتصاد وعندهم كذا خوف وفوبيا من المرض ويطالبون الحكومات بتمديد الحظر على طول، وعادي عندهم المشاهدة المتوسطة وصغيرة تكفل والاقتصاد يروح في خبر كان. دقيقة بس وقفوا كذا على جنب، والله الله جابكم، ممكن تحلوا لي قضية ثانية وتكسبون دعوات حيل. دقيقة، أنا أمشي على مبدأكم الصحة أهم من الاقتصاد. أنا محمود عبيد الله، أمارس الرياضة من بعد الفجر لمدة سنين، بسم الله علي. صح ما حد أعطاني كارت، بس ممكن هذه فرصتي وزماني. من خلال هذا المنبر على الهواء مباشر أتقدم بطلب يد ابنتك الكريمة على سنة الله ورسوله. رد علي لو سمحت. طيب بنتك الثانية، أختك، أشتغل وين؟ في أحد بيشتغل دحين؟ الصحة أهم من الاقتصاد لو سمحت. مهر، اقتصاد يمشي معاك؟ مقايضة؟ طيب خليك مسؤول. أنا توقعت أن لقيت حلمي الضايع. عفوا وينك؟ اللي حاب يتزوج الآن هذه فرصتك، توكل على الله، رحم الله والديك. وغير كذا لا تفكر تلقى فرصة تاريخية زي هذا الوقت، لأنه ما يمديك تسوي فرح كبير ولا تسجل حتى قاعة، لا بالعكس كمان حتدفع مخالفة لو جمعتهم. تمام؟ بسم الله، خذ لك دبلتك الآن وانوي جهز هديتك. من بنت الحلال ما أكيد تحصل. أنا سويت السبيان أبشرك، والله في أخوات راضين إنه يتزوجوا وبمهر دبلة وعلى كتاب وشوكولاتة داكنة. تمام؟ إنه أصلا أكيد. شوف أديك من الآخر، حاول توفر فلوسك. أنا فكرة إنه يكون في زواج مريح عشان أوفر الفلوس لبحث العلمي، لمشروع، لشيء كذا ينتفع فيه بعدين، شيء كبير. رسالة شديدة للناس اللي كانت تطالب بتمديد الحظر الكلي أو طالبت وما تزال في أي عالم كانوا. أنا الآن أنتقد الشعوب، لا أحد يفهمني غلط. حبيبي لا تنظر للدنيا بعين أو زاوية واحدة. الاقتصاد ما يقل أهمية من الصحة وقد يكون الأهم. وإنت وين عايش؟ اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. المرض ما يسبب الكفر، الفقر يسبب الكفر، ولا سمح الله إلحاد. من قتل دون ماله فهو شهيد. النبي العظيم يوسف عليه السلام مو كان مشروع اقتصادي؟ وينك عن التدبر؟ مشروع بالحفظ. في الحقيقة الناس هذه يا كان يعني عندهم رواتب شغالة، يعني ممكن شغالين في قطاع عام، أو متعودين على الدعم وكانوا عاطلين. إنسان ما فتح محل تجاري، ما جرب يبسط، ما يهمه شيء، خلاص يلا، لأنهم داخلين في منطقة الراحة. حبيبي
خايف على نفسك، قفل على نفسك تمام بالسلاسل في بيتك وكل الأبواب ننوي لك الأكل من الطاقة. تمام. شباب الأعمال، شابات الأعمال، مساكين، يلا وين مشاريعهم دحين؟ طيب جربنا الحظر شوية ما نفع صح؟ يلا سمعت عن مناعة القطيع؟ حاول تسمع. طيب كم حيموت؟ 1,000,000؟ هناك الآن ملايين مهددين بالجوع في رقبتك لو حصل استبيان نمدد الحظر لو طالبت بنعم. لأن هذه رسالة سببها ليش؟ كان في قناة معروفة، قناة خاصة فيها بث فضائي، يعني نزلت استبيان في اليوتيوب وفي ناس طالب بتمديد. مو معقولة انت شايف ميزانيات بلد بتروح يعني والطالب بتمديد الحظر. اذا انت عايش في منطقة الراحة وما تحب تشتغل لا تمنع غيرك، الكون مو ماشي على كيفك يا اخي الكريم. مرة خايف على صحتك؟ ما شاء الله عليك، تعال اطلع في الصباح اجري يا اخي، تعال بطل تدخين او بطل الاكل الدسم او غازيات. عزيزي اجلس في بيتك وخلي خلق الله يشتغلون. اللي يزورك لو كان في ضرورة لبسه كمامة، خذ لك زي كذا عبيه بالمعقمات، رش هذا الانسان الزائر من راسه لرجله وريحنا منك. حياة الناس قبل الفيروس كيف؟ استخدم الجوال، خذ راحتك، اسهر، دمر المناعة، تابع الأخبار العاجلة باستمرار وأدمن عليها كأنك المهتم اللي راح تصلح العالم. كل الحلويات والسكر الموجود في الدنيا، لا تبقي شيء للنمل المسكين. وسكر النوافذ عشان تخاف من الغبار شوية، عادي انكتم، خرب الرئة هذه مو مشكلة، بس لما تيجي الفيروسات يا رب ليش والكيف، ونطلب رحمة وتغيير. الاستغفار الحقيقي يبدأ يبان بعد الجائحة هذه. هل نغير نمط حياتنا؟ هل نطلع بعد الفجر؟ هل نحترم الناس اللي كانت تحافظ على البيئة واللي كانت تنادي بتحسين جودة الحياة؟ من سنوات صرنا نشوف أمراض وفيروسات أكثر، في كل مرة ننتظر لقاح أو نكون تحت رحمة الشركات. طيب بعد كم سنة لا سمح الله لو جاء مرض آخر، لو كان اسمه خازونة، ننتظر نقفل كم شهر ونسبب ربكة؟ يا جماعة الخير، الإنسان في القرن 21 والله مشكلته مناعة ذاتية. ليش؟ انت شوف كمية التلوث الموجود في الهواء، هذا يسبب دمار الرئة. الآن المرض الجديد ده مو يصيب الرئة، طيب الطيور على أشكالها تقع، انت عندك مشكلة في الداخل يجيك شيء يكمله. يا سيدي الكريم، أنا بدل ما أسكر البوابات هذه أو أقويها أروح أدور التغيير من الخارج. طيب إلى متى؟ نحن جربنا بكم سنة الأخيرة لقاحات وشوفنا، وفي تقارير الآن إنه فعلا في دول صرفت واشترت أدوية على فاضي وطلع فيها أضرار جانبية، واقروا عن تجارة الوباء. مثل ما تقرأ وتشوف فيديوهات عن المرض أو الفيروسات، يا أخي اقرأ عن المناعة، زي ما تقرأ عن الظلام اقرأ عن النور. قريت وسمعت عن الشياطين وخوفونا فيه كم سنة، اقرأ عن الملائكة. الموضوع يبغى له توازن. تخيلوا في المستشفى اللي أنا كنت فيه مرافق لمريض مقعد استشاري أمراض معدية ووباءات، قال المناعة أفضل علاج وسبيل. وهذه حالة نادرة إنه نسمع زي هذه الحكمة من دكتور. باعتقادي أكيد الكثير أصابهم الفيروس هذا الأخير وتعالجوا منه وما ظهر عليهم أي أعراض وما راحوا المستشفى. ليش؟ بسبب مناعتهم. رسالة من القلب وفكرة وطالب تأمين زراعي تعاوني. يا جماعة الخير، ما ينفع نحن فقط نأمن حديد والسيارات أو ناخذ تأمين طبي وأدوية ونرمي نصها وفيها أعراض جانبية. الأكل، الأمور الغذائية دي حاجات استراتيجية ما يمكن أحد يقدر يستغني عنها، ولازم تكون حديثة ساعة الآن وفي كل العالم. فكرتي باختصار، أنا ممكن أدفع الآن مستعد 500 ريال أو 1000
عن عائلتي لمدة عام كاشتراك لشركة استثمارية زراعية تعطيني بطاقات اشتراك، وفيها يعني تأمين إنه نحن نقدر نشتري شيء بسعر مخفض في مواسم الحصاد. هذه الشركة لازم تروح تستثمر في بلد جميل زي السودان. عوامل نجاح المشروع مرة كثير، يعني وفرة مياه كثيرة عندهم، أراضي زراعية هائلة، أراضي خصبة، عمالة مباركة ومنخفضة التكاليف. هناك نحرك عوائل متعففة ونحس نحن كمان بأمن غذائي، بأمن نفسي، وحتى الحكومات المساهمة تحس بكلمتها السياسية. يعني الآن نحن كبلدان عربية خليجية مسلمية، وكان مساهمة بين هذا التعاون، يعني أنت أعطيني فلوسك وأنا أستثمر في بلدي بعمالتي. يوم من الأيام لو كان في لا سمح الله يعني عداء أجنبي خارجي وكانوا ناويين يقطعوا عنا السلعة الاستراتيجية غذائية، نحن يكون لنا كلمتنا السياسية قدامهم. أستاذي فاضي، هذه رسالة من القلب إن شاء الله، يعني فيها الإلهام وهي طالعة بعد تأمل. لو حبيت الفكرة اكتب لي رأيك الكريم في التعليقات، وساعدني في هاشتاج تأمين زراعي تعاوني. السعادة من أبسط الأشياء، وهي حلوة لو كانت في البيت وتبدأ من الداخل. أنت مركز على إيش؟ باختصار، مش المهدي أو فارس الأحلام هو اللي يحقق السعادة أو الأهداف. أنا اشتغلت في المدن الترفيهية وابتليت بسجن لمدة أسبوعين، طبعا كنت بريء. لقيت ناس مبسوطين، ناس متضايقين. باختصار هو حسب روحك ونوع تفكيرك وحسب حجم الدنيا في عينك. اسعد نفسك من أبسط الأشياء ولا همك أحد. شكرا لأبطال الزراعة، شكرا لرجال الظل، شكرا لأمهات الحسنوات، شكرا لكل إعلامي صادق في نقل المعلومة. شكر فقط المؤسسين الصحيين ورجال الأمن نظرة قاصرة. نحن لولا الله ثم بالخبازين والخبازات كنا تراب. الله يبعد عنا الجوع والمرض. يا جماعة الخير، وسعوا شوية نظرة، وفي رجال حيل صادقين شغالين في الظل بس لكن ما حد انتبه لهم. ألف شكر على المشاهدة الكريمة. في وصف الفيديو في الرابط لقنوات وفيديوهات أخرى فيها فكر مستنير وعلم نافع إن شاء الله. إذا أول زيارة للقناة ممكن تعمل اشتراك وتفعل زر الجرس عشان ما تفوتك الحلقات الجديدة. لا تبخلوا علي بلايك. لو حبيتوا المحتوى ممكن تكتبوا في التعليقات أو تنشروا الفيديو بين أصدقائكم. آسف على الإطالة، تحياتي وتقديري، وإن شاء الله ألقاكم على خير.